هذا الفيديو يا اخوان معمول اليوم مخصوص لمين؟ لجماعة هيدا ومش هيدا. مين هيدا ومش هيدا؟ اهل لبنان، يعني مين غيرهم بيحكوا هيدا ومش هيدا؟ شوف يا هيدا ومش هيدا، فتح دنيك معي، ولو بدك تزعل ازعل عادي، مش فارقة معي يا اخوي. جماعة هيدا ومش هيدا، ضايل لرمضان بس كم من يوم، 7 ايام. انا عارف انه رمضان هيكون عليكم بالذات انتو صعب. ليش طب صعب اهل لبنان؟ مو صعب على الكل. لا يا اخوان، اهل لبنان يا جماعة الخير هم عندهم حالة خاصة. ليش يا اخوي؟ لانهم هم متعودين على الشيشة 24 ساعة بشيشوا. كيف بدهم يصوموا هدول؟ الأرجيلة هذه والله مدمنين شيشة. عندهم التعبان بشيش، الزهقان بشيش، المخنوق برضه بشيش. عن جد يا اخوان ايش الهبل هذا؟ يعني انتم خليكوا زي اهل اليمن، خليكوا ناس اقوياء زي اهل اليمن، ما حدش يسود وجه يا جماعة الخير. بدكم تصوموا جماعة هيدا ومش هيدا، خلص يعني بينكم الله، اتحملوا اتحملوا. ايش كنتوا تعملوا يعني؟ نام يا اخوي نام، اسمع نام الصبح، اصحى المغرب واعتبر حالك صايم، بس اوعى تفطر يا اخوي عشان الارجيله. انا عارفكم انتوا بتحبوا الارجيله، هي انا خبركم. واو واو واو. لا يا اخوان بنفعش هيدا ومش هيدا. صح انكم ففية شوية يعني بتحبوا الارجيله، بس يا اخوان هذا صيام. تغضب ربنا، تغضب ربنا، هيدا ومش هيدا. فتحوا دنياكم معاي، عسكر بحبكم والله لازم بحبكم. خلص سلام يا اخوان. نافذ زعلتوا مني صح؟ حدش يزعل، حدش يزعل. يعني مثلا انت يا اهل اليمن واهل لبنان انتوا اكتر شعوب اقوياء، انتوا اثبتوا لنا انكم اقوياء، فلازم تصوموا صح ولا لا؟ ولا عن جد يا اخوان بدي اصوم معكم، انا لازم اصوم كمان، نعقل نركز، لانه يا اخوان الصيام حرام، الله بحطك في النار بعدين، ولما يحطك في النار ايش تعمل؟ ايش استفدت بعدين؟ فيش حاجة مستاهلة يا اخوي، لازم انت تصوم وكله شهر وبعدي. فانا اليوم راح اديك شوية خطوات عشان تقدر تتحمل الصيام. فتح بزنك معاي ويلا نخش في الخطوات. 1 2 3. اول خطوة يا اخوي بدك انت تصحى تصلي. حلو، بعد ما تصلي تقرا شوية قرآن، لانه يا اخوان الصلاة والقرآن بخفف عنك ضغط الصيام، هذا كلام يعني معروف، يعني بهون عليك شوي. حلو، بتصير الساعة الظهر، بتصلي الظهر بتحط راسك وبتنام يا اخوي، بتضلك نايم لتاني يوم الساعة الظهر. شو الهبل هذا عن جد اخوان؟ ليش الصعب؟ والله انا ما اقدر على هذا، هقضيه نوم الصراحة يعني، بس اصحى اصلي وارجع انام، صلي وارجع انام، صلي وارجع انام. ليش تنام؟ ليه الحياة صعبة يعني؟ والله يا اخوان عن جد، بعدين رمضان جاي ما شاء الله عليه، فيش لا دور ولا في حياة، والله ما عارف احنا كيف نصوم. جيت اخوان الحياة تكون شوي صعبة الصراحة، نتبهدل لسه، هنتبهدل، بس okay okay okay، معلش معلش. You are and stand up and sit down and you are انت خلاص اطلع برا الفيديو، خلاص اطلع برا الفيديو، خلاص خلصت في الفيديو يا زلمه، طفي الفيديو خلاص، روح بلاش الحين اخلع كف وصلك عم زكي الحين، خلاص سكر الفيديو، روح الله يسود وجهك وبس.